هذا قالنا طيب بس عصفين. ولي ولي يعني هو قولي مو هذا حتى هون هاي كلهم. مدام رولا سماح الله يخليكي خلاص مدام رولا قوموا كلكم تجمعوا ونتأسف لها يا جماعه، ما حد يضل قاعد، حرام مشروع صار لنا ساعه عم نعمل فيه كلها اخر شيء كلكم يعني هيك. بليز مدام رولا سامحينا والله العظيم ما هذا امام ما انتبهت انا شفتك ونحن فك يعني دام شفت انا هيك انت اكيد لو نحن ببيوتنا ما كنا عملنا هيك بس يعني ما بعرف طفوليه صارت من عندنا احنا اسفين بليز سامحنا جد اسفين ما بعرف الله يخليكي واللي عملوا يتعاقبوا. انا عملت خلص احنا انا مقبوله اني اتقصص انا عملت ونحن انا ونصيف اسفين ورا اسف مدام رولا وحياه الله سليم اسفين عن جد ما يعني ما كنا نعرف انه هيك ما لازم نعمل بس ما بعرف ليش عملنا. بس مدام رولا بدي اخبرك شغله، اصلا نحن يعني حتى لو ما كاتبين على الارض يلا نحن اللي عاملين هاد لون يا محمد يلا ما دام انتم وسخين يلا جمعوا جمعوا هي منزوعه هيدي انا زوجها اسمها هيك هون هون يلا كل فوق هلا كنت عم بشتغل الصبغات كلهم حطوهم فوق هلا هدول شو نعمل فيهم شكري او شو نعمل فيهم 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 حلو بس الحياة على الارض هي اللي شريها محمد تعال ساعدني خلص لبست الجاكيت وقعدت محمد قوم خلص محمد رح نتحمم ونغسل ايدينا وخلص شعري صار فيه بويا من وراك شو بس عم نعمل؟ شيل هاي النازل من هون ما صرت عليك يلا هاي السبراي يلا جمعوهم مكان واحد خلاص يلا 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 شكلكم هيك اصلا انتم منظفين يلا يلا مشروع منظفين مدام رولا انا عندي اساس لنا نشتغل كلنا جمعة بلا عقاب ننظف بيت هذا بوت مي كبوه بالزبالة حبيت وخليت خلي راجل عجبكم كياس الزبالة من تحت لف رمضان بدري امسح الطيب بعينك لف رمضان لف يلا يلا سينا قلت ليه؟ انا هيك محمد مسكت نصف الجاكيت لا يا عم ورشه بكره ورشه ليك واو انا رمضان ما عملنا شيء غير هاي وصغير انت تبعك من كثير طيب ومغربي بس هو النقط كلياتنا اللي عملناه هون فهو النقط كلنا رح ننظفه انا عملت بس اللون اللي عملته ما لي خص بق لكن انا اخضر اكثر طيب اوكي انا بعمل اخضر لك اذا هيك اوكي اذا هيك
كثير ما بنعتبر حامل. هي زهر كله انزهر كله انزهر. هذا كله انزهر. هذا ما بتسمع حدا. انا ما كبرت انا ما كبرت شيء. انا ما كبرت شيء. ما بتحلني. موف مع زهر بيطلع هيك زي ما لا انت وياه اذا مطرت اوه بس اذا مطرت مو لسه بنات مالتي انا لازم انزل صفيت انا لا ما بدي ما بدي ما في يوم بس مدام رولا ابعتي لنا ورق الازاز هلا بركي من المطبخ بالليل لانه بكره شمس انت بتزعل بلشنا اليوم معنا احسن لا لا زينة بكره بكره هينشف هلا ما بينشف ما فيك تحفي برا كله هون نشف لا لا مين عطوا لك شو نقطة؟ ليش عم تكب مواصفة؟ شو بدها بالزينة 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 شو حاسة زينة حط كبر أو ما كبر؟ حط هيك و ما رح يزيد شيء هيك أنا يلا لا بيروح ما فينا شوف بروح ليش طيب؟ ليش ما بتحبش تحكي على حالك؟ بحبك ترتاح بس مش هلا تنام مع السلامة بعرف نغني بعدنا هذا من كيف تشتري ما تقدر اللي هي عندك يا اهل الارض هو انت ترابة ثلاث اغاني شو هي؟ اثنتين مصادر اي وحدة اي وحدة انا قلت اسال مش ضروري انت في مرض يا سلطان لهلا انا فيها اثنان فيها اثنان يعني يا انت يا سلطان او يا انت يا مغربي يا مغربي يا انا يا سلطان يا مغربي هذا هون كثير توسخ كثير يا رح يا رح ليش هلا تعال كليز طيب بس هاي والله حلوه طلعت والله حلوه طلعت يلا نكملها يا حيوان لا بمزح مدام رولا وحياة الله سوري حلوه بس هاي الار احلى من هاي الار ايه بس هاي انا هاي انت لا بس هذا انا وهذا ما بدي ما بدي قوم بشرفك بس اختي شعرك شعري انا بنطلون كل دهان وحياة الله كل دهان وحياة الله كل دهان هلا بسبب ليك جيبي لنا كلينكس اعطينا عشان شوي مي خلص عن جد ورق الازاز بروح بروح يا عم ما في ما في سوري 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 يا أهل الأرض وأنتوا تراب لا بدنا مي كمان حرام هدول رح يبقوا عفوا بدنا مي اصحى حليب معفن هي بدها وقت تتمنى وقت تخلص تخلص اليوم بدها لبكره منو تنشف لا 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 مش بكره اكثر كله كله بتقشر مش عارف غريب انه بتقشر يمكن عشان حطينا عليها مي محمود دي بتاخذ وقت عشان بالحشار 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 جيبي لي حجر او جيبي لي هي هاي هاي اسم اسم ما بدي ما بدي حجر هاي بجنبي ما بدي اياها انا بدي اياها خلص لا هاي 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 تبع الدخل العقل ما لا هيك ما صرت لا ماما ما بدي يروح اللون شو يروح اليوم تركيا حياة الله وحياة الله شغلة بس بالنص هو حلوة شو؟ كثير حلوة انا حبيت كثير تخيلها كاملة في أستاذ أكاديمي و حلو كيف أخبار وشي أنا بال ما في شيء شو في بس إيدينا شو في ظهري شو هاي عملت لي يا بدري كتير حلو بس فصيحة بتزيئة معقولة